مزعلك قوي كده؟ ها؟ ايه اللي مزعل حضرتك قوي كده؟ انا مزعله لان الديمقراطيه في مصر ضاعت، ولان رئيسنا اللي انتخبناه داسوا صوتنا بجزمه. انتخبنا دستور، وانتخبنا رئيس، وانتخبنا مجلس شورى، وانتخبنا مجلس شعب. كل ده راح، كل مكاتب كل مكاسب الثوره بتاعت يناير راحت. ومبارك رجع وهيخطب دلوقتي، ورجع زي الفل، ولا نايم ولا حاجه، قاعد زي الباشا اللي هو سرقنا، واللي هو امر بقتل اولادنا. راجع زي الباشا، واحنا حزنانين لقتل الابرياء، وبيحارب، بيقول بيحارب الارهاب، وهو بيحارب الناس الاتقياء، الناس المصلين، الناس اللي ساجدين، الناس اللي بيعرفوا الحق. بيحاربهم وبيموتهم وبيحرقوا جثثهم وبيحرقهم وهم حيين ومصابين. كل دوت وما ازعلش. ده انا لو ابات في الشارع من اول الصبح لغايه بالليل، لغايه ما انام، هطلع ابات في الشارع عشان خاطر اخواني، عشان خاطر ولادي، وعشان خاطر ولادي اللي اعتقلوا، وعشان خاطر اخواني اللي اتقتلوا، واخواني اللي انا ليا صاحب ابني اتقتل بالرصاص. كل ده حزن. تقول لي مش عاجبني كل حاجه بتتعمل دلوقتي. اتسرقت مننا الثوره، واتسرقت مننا بلدنا، والشرفاء بقوا في السجون، والحراميه والبلطجيه بيسيبوهم، بيقولوا بيحاربوا الارهاب، ويمسكوا الارهابيين الحراميه والبلطجيه ويسيبوهم. لكن اي حد ملتحي واي حد بيعرف ربنا وبيخاف من ربنا بيمسكوه ويحطوه